Bonjour. Donc, on va essayer de commencer la partie numéro 7 concernant la mise en forme conditionnelle. La mise en forme conditionnelle consiste tout simplement à mettre en forme des cellules selon une ou plusieurs conditions définies par l'utilisateur. بمعنى أنه اش كنقصدو بلا mise en forme conditionnelle كنقصدو بها أننا نديرو واحد لا فورم des cellules يعني la forme اللي كنهضروا على la mise en forme كنهضروا على la couleur du remplissage مثلا le texte qui est à l'intérieur est-ce qu'il est en gras ou en italique changer la couleur ديالو et ainsi de suite donc كنبدلوا la forme ديال واحد la cellule حسب واحد la condition هي الشرط يعني كنحطوا واحد المجموعه ديال الشروط وكنقولوا فوالا الا تحقق عندنا هذا الشرط مثلا راه غادي نديروا هاد la forme هذه exemple remplir en rouge les cellules dont la valeur est supérieure ou égale à 10. On a une mise en forme simple. Il y a le remplissage en rouge. غادي نديرو un remplissage بالأحمر لكاع les cellules لكاع les cellules اللي القيمة ديالهم أو القيمة ديال المحتوى ديالها il est supérieur ou égal à 10 بمعنى أكبر أو يساوي 10. دونك هاد الطريقه هادي كنظن ولا هاد لا كونديسيون عارفينها نورمالمون فين غتكون بطبيعه الحال غتكون في التنقيط يعني غنشوفوا الناس اللي بطريقه اخرى وبصيغه اخرى غنشوفوا الناس اللي ناجحين يعني اللي عندهم نقطه فايته 10 او لا من 10 للفوق بطبيعه الحال دي سي لي انكلو الطريقه تو سامبلومون اللي كنخدموها باكسل هو اننا كنخدموا بواحد لا كوموند اللي كتسمى ميزون فورم كونديسيونيل اللي كاينه في لونغلي اكوي غادي نمشيو ليها تو دو سويت دونك نخدموا في هذا ليكزيرسيس اللي كنا ديجا درنا فيه لي فورمول دونك هنايا بغينا نعرفوا كاع لي موين اللي هما supérieur ou égal à 10 قلنا supérieur ou égal هي اكبر او يساوي دونك اللي هما اكبر او يساوي 10 اولا الناس تو سامبلومون اللي ناجحين بغينا نعرفوا الناس اللي ناجحين في هذا اوكي لا ميثود ا فير سي تو سامبلومون قلنا ديما القاعده الاساسيه هو اننا كنديروا لا سيليكسيون نسيليكسيوني لي سيلول بعد اللي بغينا هنايا من هنا لهنا لا سيليكسيون راه ضروريه في تقريبا كاع لي زاكسيون اللي تنديرو انsuite كنمشيو لونغلي اكوي كاينه اون كوموند كي سابيل ميزون فورم كونديسيونيل كليكي فوق منها دونك ما غاديش ندخلوا بزاف في لي ديتاي ديالها غادي نتبعوا المراحل الاساسيه غنديروا نوفيل ريغل اوكي اون نوفيل ريغل يعني هاد لا ريغل هادي اولا هاد القاعده اللي بغيت نخدم عليها خصني انا اللي ندير لها لا ديفينيسيون nouvelle règle. Ensuite, on va mettre toutes les cellules d'après leur valeur, ou bien la deuxième, troisième, et ainsi de suite. Voilà, appliquer une mise en forme uniquement aux cellules qui contiennent. La mise en forme les cellules اللي فيهم اش هنا كنختاروا la description ديال القاعده اللي بغينا دونك هنا غنركزوا على la valeur de la cellule نحق نركزوا على بزاف د الحوايج هنايا فيريفي بالنسبه لكم اللي غتخدموا لا براتيك دونك حنا بغينا لا فالور دو لا سيلول اوكي في لا فالور دو سيلول كيفاش بغيناها تكون قلنا il doit être supérieur ou égal à 10 دونك هنايا il est comprise entre هي محصوره بين وبين non comprise entre بمعنى ما محصوراش entre هذه وهذه égal à différent de égal à هي تساوي différent de تختلف supérieur à أكبر من inférieur à أصغر من هنا كنهضروا على supérieur strictement ولا inférieur strictement أكبر قطعا أو أصغر قطعا supérieur ou égal à 10 inférieur ou égal à quelque chose دونك هنا حنا بغينا supérieur ou égal supérieur ou égal à quoi كيعطيني هنايا القيمة اللي غادي نكتبو مثلا 10 حنا بغينا 10 كنختاروا الفورما اللي بغينا قلنا نديرو ان رومبليساج بالأحمر هنا نقدروا نلعبوا على لا بوليس على هذا المحتوى ولا النوعيه ديال المحتوى ديالها ايتترا فوالا اش في اون روج اش في اوكي يعني كاع اللي هما اكبر من 10 غيكونوا بالاحمر اش في اوكي فوالا لا فورم هنايا جو كليك سور اوكي اي فوالا دونك كاع لي سيلول كي سون كولوري اون روج ils sont supérieurs ou égal à 10 donc ceux qui ne sont pas colorés en rouge يكونوا inférieurs strictement à 10 donc 9 9,1 نبدلو كاع شي حاجه اللي بغيناها هنايا une fois je change quelque chose مثلا نبدلوها 17 غادي نردوها مثلا 1 باش نصغروا الفرق كيولي 9 ça change ça couleur كتبدل لا كولور ديالو
اوكي نديرو 1.5 même si d'accord دونك ما غاديش تكون بالاحمر الا في حاله ما فات 10 et voilà هذه هي la mise en forme conditionnelle merci et à la prochaine